توحشتكم بزاف. Je suis trop contente d'être devant la caméra. Ça fait hyper longtemps ما قديت نفيلمي، mais اليوم جيت فرحانة بزاف. ساليت بزاف ديال الاغراض كانوا عندي ما يدار، donc عندي واحد الساعة خاويه، قلت غادي نفيلمي لكم داكشي اللي كنت باغا نفيلمي. اولا وقبل كل شيء، وخصني ضروري نقول هذه القضيه، je suis désolée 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 حيت غبرت بزاف. انا عارفه راسي عيقت وعارفه راسي زعما شحال هادي ما بوستيت شي حاجه، ولكن والله ماشي لخاطري، راني حاولت ندير le maximum. حتى دابا راه غير شفرت شي سويعات باش نقدر نفيلمي ونمونطي ونحط لكم هاد la vidéo في يوتيوب. ما غاديش نحبس يوتيوب pour les gens اللي سولوني، du moment que انا j'ai déménagé، حيت دابا bon رحلت، انا ما ساكناش في المغرب pour قرايتي، ولكن les vidéos غيبقاو les mêmes، كلشي غيبقى les mêmes، غير الديكور اللي شوية مبدل. نتمنى تسمحوا لي وتسمحوا لي على التعطال، وان شاء الله من دابا الفوق غادي نولي كنبوستي régulièrement. قديت l'emploi du temps ديالي، صافي تستابيليزيت الحمد لله. Du coup voilà، donc اليوم جيت نقول لكم، جيت نهضر لكم على les produits favoris ديالي، يعني الحاجات اللي ضروري soit جبتهم معايا لان ما نقدرش نعيش بلا بهم، soit فين ما كيتقاداو كنشريهم. علاش ديسيديت انني ندير هاد la vidéo؟ حيت كنت درت واحد la vidéo اللي سميتها les produits اللي ما كنحملش، غنخليها لكم هنا ولا هنا، كان عليها succès بزاف، vraiment تفرجوا فيها الناس بزاف وداكشي. قلت دابا غندير au contraire les produits اللي عزاز عليا بزاف. Donc اول حاجة c'est un gel nettoyant. انا دائما خاصني les gels nettoyants، لان وجهي ما كنبغيش نبقى عاد ندير الصابون الحجرة ونحك عليه يدي ونموسيه ودير وهذا. Je préfère une texture تكون liquide. انا دابا كندير هذا ديال La Roche-Posay Effaclar. بزاف ديال البنات قالوا لي كيبس الوجه. Oui، كيبس شوية الوجه la vérité، mais انا دائما كندير crème hydratante مورا gel nettoyant، donc ça me dérange pas forcément. كيعجبني هاد l'applicateur pompe، وكندير معاه هادي، donc هادي اللي une brosse، donc شريتها من Wholesale Buying. راه درت la revue هنايا، الا مشيتو كليكيتو على la vidéo د la revue غتلقاو le lien ديال فين تشريو هادي. Donc ضروري هاد les gels nettoyants. ملي هذا جبتو معايا من المغرب، mais ملي غيتسالى غادي نشري واحد اخر من هنايا، غادي نشوف شي واحد une alternative. غير ضروري نشريه من parapharmacie، وضروري نشريه ديال peau sensible او la peau mixte او la sensible، لان عندي بزاف ديال les rougeurs هنايا وهنا، مهم à peu près partout. Voilà، donc هذا اول produit favori ديالي، ما نقدرش نمشي لشي بلاصة ما يكونش عندي gel nettoyant، c'est impossible. Deuxième chose، bon انا عندي داكشي في واحد السلة انا au hasard، c'est un شنو هذا؟ قولوا نتوما. Un nettoyant، gel، oh là là، mouthwash، c'est un bain bouche. Un bain bouche. Bain bouche ضروري يكون عندي. انا شريت واحد كبير باش ما نبقاش كل مرة خارجه داخله كنشري واحد صغير. هذا ما فيهش l'alcool، parce que داك الموف اللي كان عندي، لا عقلتو كنت بوستيتو في la page، كيحرق ليا فمي بزاف، donc هذا ناقص منه شوية ديال l'alcool، ce qui fait que ساهل. ضروري bain bouche مورا ما نغسل سناني، parce que انا ماشي عندي مشكل، انا كنخاف من داك la plaque اللي كدير ال tartre في سنان. كنكره ال tartre لان je trouve c'est très sale ان شي واحد يكون حدايا ودا عنده ال tartre في سنانو. Donc كنحك سناني 3 fois par jour، وكندير bain bouche قبل ما ننعس في الليل باش ال tartre ما يتاكومولاش ليا au cours de la journée. Voilà، donc هذا ما نقدرش نعيش sans un bain bouche. ثالث حاجة pour tonifiant ديال le visage كناخذ ما ورد. هذا bien sûr جبتو معايا من المغرب، شريته ب 10 دراهم. دائما كندير ما ورد، ريحته كتعجبني بزاف. كنديرو مورا ما كندير gel nettoyant، soit كندير crème hydratante، soit كندير un tonifiant. Donc غير كنرشو على وجهي وكنخليه يبس فوق وجهي. احسن tonifiant كاين في الدنيا. خليوني من داك les produits اللي كيديروا ديال الاليبا اللي كيديروا 300، 400، 500 درهم. هذا احسن tonifiant كاين، sachant que انا كنت كنشري هذوك ديال، كنت كنشري l'eau précieuse، كنت كنشري les trucs ديال فيشي، لا والو، thermale ديال لا ما نعرفش داك التخربيق. هذا احسن واحد، économique، زوين بزاف. وهنايا فين كنسكن c'est très très cher، donc ملي غيتسالى هذا ما عرفتش كاع شنو غادي ندير، parce que ما ورد هنا غالي. ما كنعيقوش بالخيرات اللي عندنا في البلاد وكنمشيو نتلاحوا ل des produits جايين من برا، وكنخليو هادشي ديال بعض التعاونيات مغربية اللي يحتاجوا l'aide ديالنا. و c'est un truc اللي مزيان la peau، ما ورد معروف، كانوا كيديروه nos grands-parents وداكشي. Donc voilà، هذا ما يمكنليش نعيش بلا ما ورد. Troisième ولا ما quatrième truc، ما نبقاش نحسب، هما les crèmes hydratantes. Donc هنايا عندي، كاينه شي فيديو بلا ما نطيح شي حاجه، عندي ثلاثة ديال les options. La première option هي هادي، donc بثلاثة ديال The Body Shop، حيت كيعجبوني leurs crèmes hydratantes وما غاليينش بزاف، وكتستعمل منهم vraiment un tout petit peu كدوز لك على وجهك كامل. Donc كاينه هادي ديال vitamine E. هذه كنديرها pour le jour. كاينه هذه اللي فيها بزاف ديال الماء، donc كنديرها باش كيكون عندي la peau très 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 sèche، surtout مورا هاد Effaclar، donc كندير généralement هذيك. و la troisième، ma préférée، هي هذه ديال vitamine C. هذه شفت بزاف الناس كيهضروا عليها وعندهم الحق، لان ريحتها واعره، la texture ريحتها واعرة واعره. المهم غندير لكم هنا une revue ديال The Body Shop، درتها، غنخليها لكم حتى هي هنايا باش تمشيو تشوفوا هاد les crèmes en détail. Sans ordre particulier، غادي نهضر على les huiles pour les cheveux. انا دائما كندير les huiles لشعري قبل ما ندوش، كندير bain d'huile ديال 30 دقيقه. وكاع البنات اللي كيكتبوا لي في inbox كيقولوا لي شعري يابس، شنو ندير له؟ شعري يابس. شوف، شعرك يابس ما كاينش shampoing cheveux secs، كاين الزيت، لان الشعر يابس خصو الزيت، حاجة مزيته خصها شي حاجة كتيبسها، c'est très simple. Donc عندي هنايا واحد، عندي ثلاثه. Donc l'huile de coco هذه هي، و عندي اربعه، en fait عندي اربعه، l'huile de coco وزيت ارغان. Donc هنايا عندي هاد الجوج زيت ارغان، هادي غير صيفطوها لي، يمكن لكم تاخذوا اي زيت ارغان، صيفطوها لي باش كنت في المغرب، يمكن لكم تاخذوا اي زيت ارغان. هادي حتى هي فيها بزاف زيت ارغان، donc مزيانه هي و l'huile de coco pour les pointes. انا ما كنقطع les fourches بوحدي، دابا ندير لكم une vidéo bientôt على كيفاش تقطعوا شعركم، حيت خصني نقطع شعري justement. Mais هادو ça cache très très bien les pointes, l'huile d'argan, l'huile de coco, soit avant douche, soit après, soit avant douche comme masque, soit après douche comme sérum. Donc ما كنخسرش فلوسي aussi في les sérums اللي كيسواو زبالة فلوس، je trouve que c'est trop cher. هنايا عندي زيت الخروع اولا l'huile de ricin و macadamia. Donc هاد الجوج c'est pour les racines. هذا ماشي بزاف pour les racines، bon هذا الصراحة غير pour الريحه، كتعجبني ريحته بزاف، و surtout ملي كنكون درت داك الماسك ديالو قبل، ريحته واعرة واعرة واعره. وهاد l'huile de ricin كيطول الشعر. انا شعري راه كل مرة كندير فيديو كنحس به طوال، شعري كيطوال حيت كندير له l'huile de ricin في les racines. كنقبط صبعي وكن نبقى نفرق شعري وندير هنايا l'huile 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 وندهن، ندير un petit massage، وحتى هو كيبقى 30 دقيقة مع الاخرين. ضروري bain d'huile باش واخا انا شعر، واخا pour البنات اللي كيقول لي كيزيد الشعر، الزيت ما كيزيدش الشعر، الزيت كيقاد، كيرجع له la texture العاديه، يعني كي réguler le sébum اللي كاين déjà في الشعر. حيت انا بعدا entre parenthèses، سمحوا لي، انا ما دايراش ميك اب، ما دايراش صباغه، ما دايرة حتى شي حاجه، حيت هنا باقي رمضان و voilà. Donc هذه هي l'excuse، باقي رمضان، donc حتى سالي رمضان عاد نولي كندير شوية ديال make-up. La suite، alors خصني ضروري une crème pour les mains. انا عندي هذه ديال The Body Shop اللي عطات ليا ma colocataire اللي ساكنة معاي. كتعجبني une crème pour les mains، ضروري تكون عندي في ال sac، ضروري تكون عندي en général une crème ديال يدي، ضروري من ندوز يدي على يدي، واو quelle originalité، من ندوز يدي على يدي نلقى يدي تكون رطيطبه. هنايا عندي هادي de Honey Mania، حيت Honey Mania واعرة بزاف ديال The Body Shop، c'est l'un de mes parfums préférés في The Body Shop، كتعجبني بزاف. واعرة Honey Mania بزاف بزاف بزاف، surtout داك le pot ديالهم الكبير، عرفتي قاصح، داك le beurre corporel pardon، وكديرو كيخلي لك la peau hyper رطبه. Donc voilà، une crème pour les mains ضروري نعيش بها. Ensuite هنا غتسمعوني مزيان، pour كاع البنات اللي عندهم l'acné ولا البنات اللي عندهم les boutons اللي كيكبروا، soit les boutons ديال les règles، soit les boutons ديال شي حاجة كليتيها، شي زبدة ولا شي حاجة كليتيها grasse، les boutons ديال الشكلاط، المهم كاع les boutons اللي كينوضوا في الوجه، هذا هو le miracle. Donc c'est Hexomedine، وماشي Hexomedine العادي، Hexomedine transcutané اللي مكتوبة فيه هنايا transcutané. Hexomedine transcutané هو احسن alcool للوجه اللي كيبس les boutons au bout de un jour اولا 2 jours. Donc انا عمري ما درت شي حاجة اخرى لوجهي، حتى انا كيكبروا لي des boutons، surtout هنايا عندي بزاف هنا كيكبروا. Les Hexomedine transcutané كيعاونك انك les boutons كيبسوا في la nuit، le lendemain كتحيد لهم داكشي اللي فيهم وكتعاود دير Hexomedine كيتمسحوا. عمري ما درت شي حاجة اخرى. كي coûter 13 درهم ولا ما 15 درهم، vraiment رخيص، كيبقى بزاف. كنديرو في alors الطريقة باش كنستعملو، كنديرو في le coton، كنحطوه هنايا وكنخليه حتى كنحس به دخل في la peau، حيت transcutané يعني كيدخل في وسط la peau ديالك، وكنبقى ندير على les boutons. Donc ما كنديرش وجهي كامل، البلاصة اللي فيها les boutons. Ça marche du tonnerre، من نهار درتو ما il m'a pas déçue. جبتو معايا من المغرب، je sais pas شنو غادي ندير ملي غادي تسالى، mais voilà، vraiment très très bon produit. قبيلة هضرت على bain de bouche، مع bain de bouche خاصني ضروري يكون عندي fil dentaire. هذا ال fil dentaire خديتو ma colocataire حيت ديالي عندي في sac. Fil dentaire ضروري parce que انا درت les bagues، وملي حيدت les bagues ولا ما بقيتش كندير la gouttière، و كيف تحلوا ليا شوية سنان وعندي des espaces هنايا وداكشي. Donc ملي كناكل تقدر تبقى ليا الماكلة entre les espaces، ما فياش لي دير ليا السوسه. عمرها ما كانت عندي السوسه وما كنبغيش السوسه وما في كنحملش ال dentiste اصلا. Donc je préfère نتهلا في سناني بزاف. Donc كندير un fil dentaire، ضروري يكون عندي في ال sac et في la salle de bain. دابا المكياج، alors عندي ضروري، انا mes lèvres هنايا sont très très sèches دائما، هنا ولا فين ما كنت دائما كيتقشروا، دائما يابسين، c'est pas grave. Donc كنشري دائما un baume. هنايا لقيت غير هاد Carmex، زوين la vérité، واحد l'effet بارد فمك بحال غسلتي ب Head and Shoulders النعناع راسك، بحال داك l'effet هنايا كيبقى كيتكك وبارد بزاف، mais رخيص، donc du coup كنستعملو هو. ما لقيتش فازلين هنايا، donc هذا مزيان، pratique، ضروري ندير انا هذا. في نفس الاطار ديال la bouche عندي les rouges à lèvres. Alors ما كنبغيش les roses، ما كنبغيش les nudes، كنبغي غير من الغوج للفوق، يعني من ال rouge لل grenat حتى الكحل كاع. اختاريت هنايا جوج، اختاريت هاد le NYX، هذا كان عندي واحد بحالو ديال Flormar mais نسيتو، donc مشيت شريت هذا mat ديال NYX، واعر بزاف. Donc غندير لكم un swatch. هذا سميتو بعدا la référence ديالو ترانسيلفانيا. او زوين بزاف. Donc c'est un mauve، mauve mat، c'est tout، واعر. Et هذا un rouge à lèvres rouge حتى هو mat، mais ماشي mat بزاف، ديال Essence. ضروري يكون عندي rouge à lèvres rouge و rouge à lèvres mauve، ضروري ومؤكد في حياتي. Donc voilà، هادو les trucs pour les lèvres اللي ما نقدرش نعيش بلا بهم. اخر حاجة غادي نهضر على les palettes. Donc جوج ديال les palettes. Palette ديال الوجه ضروري يكون عندي هادي ديال ELF ولا الف، المهم زعما اي حاجة اللي يكون فيها un bronzer et un blush. هاد bronzer c'est mon bronzer préféré، واعر بزاف، il se compare parfaitement داك les bronzers de très grandes marques بحال ديال Givenchy ولا ديال Estée Lauder وداكشي. وهاد le blush هذا زوين خفيف، كنديرو انا غير شوية هنا، فيه شوية ال brillant، donc تيخدم بحال highlighter aussi. هاد la palette واعرة رخيصه، donc je m'en sépare pas. Et une palette خاصني ضروري تكون عندي une palette ديال الماكياج. انا هنا اختاريت la Sleek Ultra Matte version 2. Donc هادي حيت فيها كلها des mats، وانا je préfère نخدم ب les trucs mats، كيجيو مع les smoky، كيجيو مع كلشي. Donc ها هي، غتلقاوها عند quelques vendeuses Facebook je pense. Sinon j'espère تدخل la marque Sleek المغرب parce que رخيصه، زعما ماشي شي marque غالية وكتعجبني بزاف. Voilà البنات، نتمنى تكون عجبتكم هاد la vidéo. بغيت نعتذر لكم مرة ثانية على الغياب ديالي المطول، واخا ماشي لخاطري، ولكن هذه مسؤوليتي انني نبوستي في يوتيوب، وكنتمنى وكنظن انني غادي نبدا نبوستي تقريبا une vidéo par semaine. كنتمنى ما يكونش الضو لا علاقة parce que ما كنشوفش، كنتمنى ما يكونش الضو لا علاقة بزاف. كنتمنى نكون نلت الاعجاب ديالكم، ما نكونش ثقيلة عليكم، ما تكونوش تقلقتوا مني بزاف. شكرا بزاف على التتبع ديالكم، vraiment كتزادوا عليا كل نهار. كنمشي غير كنتشيكي par hasard كنلقى vraiment le nombre تزاد. Vraiment merci beaucoup، لان ما كنلقى كيفاش je vous remercie. وهذا الا عجبتكم هاد la vidéo خليو ليا des pouces verts، ديروا ليا des commentaires، ça m'aide beaucoup، كنتشجع باش انني نفيلمي d'autres vidéos. Les commentaires ديالكم كيعجبني نقراهم، واخا كندير غير j'aime des fois ما كنجاوبش حيت ما عندي بزاف les commentaires ديال هنا وديال la page. Donc voilà، نتمنى ما نكون نسيت حتى شي حاجة، ونتلاقاو ان شاء الله قريبا في فيديو واحدة اخرى. بسلامه.